السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. الفترة اللي فاتت ناس كتير كانت بتدور على بدايل للفانيش، سواء السائل او البودر منه لإزالة البقع، خصوصا الأمهات اللي عندها أطفال وبتستخدم فانيش لإزالة البقع. ولكن الفترة الأخيرة بدأوا ان هم يدوروا على بدايل للفانيش، ولكن ما كانوش لاقيين حاجة بنفس الفعالية. في الفيديو ده هعرفك منتج محترم جدا، اقوى كمان من فانيش لازالة البقع، سعره اقل وجودته عالية جدا ومصري 100%، ولكن احلى كمان من فانيش مليون مرة. نفس طريقة الاستخدام بتاعت فانيش تقدري ان انت تضيفيه في الغسالة الاوتوماتيك او تحطيه مباشرة على البقع، وكمان هيزيل معاكي البقع، وبديل قوي جدا لفانيش. وبعتقد كمان ان هو احسن من فانيش، انا استخدمته ولقيته احسن من فانيش، فحبيت ان انا اعمل لكم الفيديو ده. البديل معانا النهاردة هو فيلا فيتا لإزالة البقع. فيلا فيتا لإزالة البقع هو باودر زي فانيش بالظبط، مصري 100%، تابع لشركة اتكو المصرية. انا عملت فيديوهات تانية كمان عن باقي منتجات فيلا فيتا، وطبعا كمان الفيديوهات القادمة هنتكلم عن باقي منتجات فيلا فيتا. المنتج ده محترم جدا جدا، زي ما انتم شايفين كده هو عبارة عن باودر، حتى شكله يعني يعتبر حتى شكله قريب من فانيش، ولكن ده فيلا فيتا اكسجين باور. هو عبارة عن باودر في علبة كده، طبعا في منها احجام وفي منها اشكال تانية، ولكن انا كنت بجيب العلبة دي عشان اجربها، عشان اشوف اذا كان هيكون فعلا زي فانيش ولا لا. وانا فعلا جبتها وجربت، وكمان كررتها تاني مرة، وقلت ان انا اعمل لكم الفيديو ده. فانيش ولكن خلاص حاليا مش هنقدر ان احنا نستخدمه، وده البديل القوي اللي ممكن نستخدمه. فانيش مزيل للبقع، بيستخدم للغسالات الاوتوماتيك، وكمان مباشرة ممكن تستخدميه مباشرة على البقعة. ممكن كمان تستخدميه في الغسالات الفوق اوتوماتيك والغسالات العادية براحتك خالص. ممكن تخلطيه بالمسحوق او تستخدميه زي ما بقول لكم لإزالة البقع مباشرة، او في الدرج بتاع المسحوق بتاع الغسالة الاوتوماتيك. في العلبة بتاعته بيكون في معيار معلقة هدية داخل العبوة. العلبة دي بتكون معيار علشان ما تحطيش كمية كبيرة او تهدري العبوة بتاعتك، لان العبوة بتكون صغيرة، هي مش عبوة كبيرة. فهما بيكونوا حاطين لك من جوه زي معلقة كده معيار، هنشوفها مع بعض دلوقتي. ده شكله من جوه عامل زي الباودر كده، ودي المعلقة المعيار بتاعنا. شايفين منتج حتى تفاصيله محترمة جدا جدا جدا، تفاصيله شيك جدا. عايزة اقول لكم ان كمان ريحته تجنن، يعني مش مثلا مادة بقى ازالة للبقع فتكون ريحتها قوية او كده او مش حلوة، لا بالعكس هو ريحته جميلة جدا. زي ما انتم شايفين كده ده معيار، احنا بناخد بالمعيار ده، سواء بتحطيه على على البقع مباشرة او بتحطيه مع المسحوق في درج الغسالة لإزالة البقع، خصوصا لملابس الأطفال. المنتج محترم جدا جدا جدا، انصحكم كلكم ان انتوا تجربوه. حجم العبوة دي بيكفي وقت كبير جدا، لان زي ما قلت لكم احنا هنا بنعاير ومش بنحط مثلا عشوائي او باي كمية زي مثلا مكاننا فانيش بتكون ازازة فبنصب منها وخلاص. لا دلوقتي احنا بنعاير وبناخد بس الكمية اللي احنا محتاجينها لازالة البقع. العلبة دي 130 جرام، ومعاها المعلقة زي ما قلت لكم. احنا بنستخدم للبقعة العادية بنستخدم بس معيار، معلقة واحدة من الباودر بتاعت فيلا فيتا مزيل البقع. ولكن في حالة ان مثلا تكون بقعة صعبة او بقعة قديمة او كده، فاحنا بنضاعف المقدار لست معالق. انا بعتقد ان انا هما معلقتين بصراحة، وبيفوروا جدا وبيفوروا اي بقعة. ولكن زي ما بيقولوا ان البقعة المستعصية او البقعة القديمة بنحتاج ان احنا نحط 6 معالق. زي ما قلت لكم هو للغسالات العادية، انا باكد برضو معاكم المعلومة.
ان هو للغسالات الاوتوماتيك والغسالات العادية والغسيل اليدوي زي ما انتوا شايفين. يعني بينفع لجميع انواع الغسالات. محدش يقول لي غسالتي اوتوماتيك هستخدمه ازاي، لا، هو بيستخدم للغسالات الاوتوماتيك. هو يعتقد ان هو بيستخدم بشكل اكبر للغسالات الاوتوماتيك، وكمان بنستخدمه للغسالات العادية والغسالات الفوق اوتوماتيك. منتج محترم جدا جدا، انصحكم تجربوه. شوفوا فيديوهاتي التانية عن شركة فيلافيتا ومنتجات شركة فيلافيتا. اتمنى يكون الفيديو اعجبكم وافادكم. ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد.